3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Record. Action. Record. البدايات لطالما كانت متعبة، ولكن كل شيء يمكن أن نصل إليه، كل هدف يمكن أن نحققه، كل إنجاز نستطيع أن نصل إليه بهمة وعزيمة قوية لا تلين. يتمنى الكثير منا حصد الألقاب والحصول على مكانة لمجتمعه وعمل فارق على الصعيد الشخصي، ولكن المحور الرئيسي هو العمل بجد وبذل الجهد. فهناك من يعملون بالخفاء بتفان تام ليصلوا لمبتغاهم. تداعب مسامعنا بعض النغمات والألحان لتأخذنا إلى عمق خيالاتنا، نتأرجح بين نغمة وأخرى مع أوتار العود لنصل إلى واقع القصة التي يرويها لنا العازف. فترة التحديات هي من تصنع شخصيتك، وفي حال امتلكت الرغبة والإيمان بذاتك ستصل إلى مبتغاك. هو مؤمن بروح الفريق الواحد في كل تحدي. التطوع من السمات النبيلة، ولها أشكال مختلفة من حيث المجالات المتنوعة، ولكن الرسالة الأولى والباقية هي رسم الابتسامة وإسعاد الغير. يهوى بعضنا صناعة المحتوى، ولكن القليل منهم من يبدأ ويستمر. كل ما يحتاجه صانع المحتوى هي العزيمة والصبر وحبه لشغفه، فليس من الضروري أن تتوفر لديهم كل الفرص. البعض منا يهوى الأنشطة الطلابية والفعاليات، يحب التعرف على الآخرين، ويحب العمل الجماعي والسعي الدائم لصقل المهارات. هؤلاء هم من يخلقون روح الانسجام بيننا. هذه الهمة تحتاج منا ريادة منقطعة النظير، صبر وتفكير عميق. نستطيع الربح والكسب وتحقيق الغايات فقط بتفكير عميق ودراسات شاملة لكل شيء قبل أن نخطو خطوة واحدة. السلام عليكم. السلام عليكم. أنت أحد الشخصيات المستضافة في فيلم تجربتي. السلام عليكم. حياك الله يا عمر. مرحبا أخت مودة. لو سهلا يونس. الحمد لله كيف الحال؟ السؤال الأول، ما هي نظرتك عن الحياة الجامعية؟ أخ مالك، أخ أحمد، أخي مجد، ما هي نظرتك عن الحياة الجامعية؟ نظرة عن الحياة الجامعية أنه الناس دائما تقول الحياة الجامعية هي أرهب فترة في حياة الإنسان. الكلام ده مش بالضرورة صحيح. قد تكون في سنين جاية بعدها تكون أرهب منها، لكنها هي واحدة من الفرص القليلة جدا اللي تجي للإنسان، بحيث أنه يكون شغله الشاغل هو نفسه. هو كل اللي عليه يسويه أنه هو يشتغل على نفسه، يطور نفسه، يكون شخصيته، يكون معارفه، ويبني ويتطور في كل الأصعدة. فالطريقة اللي أشوف فيها الجامعة إنها مش بس شهادة، وبالحقيقة اللي يخرج إلى الجامعة بشهادة فهو خسران جدا، يعني هي أكبر من الشهادة بكثير. الحياة الجامعية هي أحد مراحل الحياة اللي الإنسان بيمر بيها، تمام؟ بداية من المدرسة. في المدرسة الواحد بيتعلم العلوم الأساسية عشان يحدد إيه شغفه. بعد كده في الحياة الجامعية أنت بتوصل شغفك ده لسوق العمل، فبيكون الهدف الأساسي من الحياة الجامعية إنك تكون مؤهل لسوق العمل. في نظري الحياة الجامعية هي الفرصة الذهبية لنا كي نخوض الأحلام التي لا طالما حلمنا أن نعملها. 4 إلى 5 سنين من حياتك في قمة توهجك، في عز شبابك. تخيل معي إذا كرستها نحو تطوير ذاتك، نحو اكتشاف مهارات أكثر، كيف ستكون حياتك الجامعية؟ نظرتي للحياة الجامعية هي النضج العقلي والمعرفي. توسع مداركك وتسقل مهاراتك على المستوى الأكاديمي. على المستوى الشخصي تخلي شخصيتك قوية، وتخليك تتعرف على ناس كثير من بيئات مختلفة، فتساعدك إنك تكتسب مهارة التعامل مع الناس. نظرتي عن الحياة الجامعية هو أن حياة كئيبة، حياة مليئة بالصعوبات والعقبات. هذه إجابتي لو سألتني قبل 2 لأن علاقتي مع الحياة الجامعية كانت جدا بسيطة. أروح المحاضرات وأذهب المحاضرات، بعدها أرجع إلى السكن الذي هو أصلا موجود بالحرم الجامعي. ولكن الآن الحمد لله نظرتي تغيرت 180 درجة، حيث أعطيت لنفسي مساحة ومجال أجرب
أقرب من الناس، أشارك في الأنشطة الجامعية وكذلك الاتحاد الطلابية الموجودة بالجامعة. هذه هي الحياة التي لابد أن يعيشها كل طالب جامعي حتى يستمتع بهذه المرحلة بكل تفاصيلها، يمارس هواياته، يصقل مهاراته، وكذلك يبني علاقات التي بكل تأكيد سوف يستفيد منها أثناء وجوده بالجامعة وكذلك بعد التخرج. بالنسبة لي الحياة الجامعية هي الحلو المر. كطلاب على قد ما نواجه من صعوبات وعقبات إلا أننا نستفيد ونتعلم منها أشياء كثيرة. تعيش حياة جديدة، تجارب جديدة مفرحة ومحزنة، والشيء اللي ما يسعدك ممكن تستفيد منه، تأخذ منه درس يفيدك في حياتك الجاية. الحياة الجامعية كذلك تفتح لك آفاق واسعة وجديدة، تخليك تتعرف على ثقافات وأعراف جديدة وتتأقلم معاها. يمكن هذا الشيء ما كنت أتخيل إني أسويه قبل كذا، وكمان تخليك تشوف الواقع من زاوية ثانية غير اللي أنت متعود عليها. والله الحياة الجامعية من وجهة نظري يعني هي فترة رائعة وفرصة لا تعوض. هي ليست رائعة لذاتها، بل بوجود الأشخاص اللي يقاسموك نفس الطموح ونفس الهدف بغض النظر عن اختلاف الاهتمامات. هي رائعة بالإنجازات اللي ترافقها وبالعلاقات اللي تكتسبها. 4 سنوات هي كفيلة بأن تجعل منك شخص آخر تماما، سواء من الناحية العلمية أو من الناحية الاجتماعية أو حتى من الناحية المالية. الحياة الجامعية أهميتها تكمن في المجتمع اللي هي بتقدمه للطالب، والتأثر الإيجابي اللي بيصير على الطالب من خلال النشاطات، من خلال الفعاليات، من خلال النوادي الطلابية والمشاركة اللي يعني بيقدم عليها الطالب، تطور له مهاراته. ومن الناحية العلمية الجامعة هي تعطي الصورة العامة عن التخصص ورؤوس أقلام عن إيش هذا التخصص وإيش الابليكيشن تبعه بسوق العمل، مش أكثر من هيك. لكن يبقى الجهد الأساسي هو على الطالب من حيث الدراسة الذاتية، التعلم الذاتي، لحتى يقدر يرمم ويعرف هو إيش بده يتحرك بعد الجامعة. كيف كانت بدايتك مع الفن وكيف استطعت أن توفق بين هذه المهارة والدراسة؟ بدايتي مع عزف العود كانت في جدة قبل ما أجي ماليزيا. تعلمت فيها الأساسيات وبدأت ألاحظ أني أحب هذا الشيء وعندي شغف فيه وحاب أني أتعلم وأطور نفسي أكثر. كنت أقول بما أنه عندي رغبة وشغف في هذا الشيء ومع الحياة الجامعية حيكون عندي وقت فراغ كثير، ليش ما أستفيد منه؟ طبعا في البداية كان عندي وقت كثير أجلس وأتعلم وأعزف، لأنه الضغط في السنة الأولى أقل من الضغط في السنة الثانية والثالثة. كان التركيز في البداية إنه موضوع الدراسة أول وبعدين موضوع العزف، لكن مع الأسف يعني كانت في أوقات قدمت موضوع العزف على الدراسة، لكن مع الأيام تبدأ تتعلم وتعرف كيف توزن أوقاتك بين الدراسة والهواية اللي أنت تحبها، وإيش الأوقات اللي تعطي فيها الأولوية لهذا ولهذا، بحيث إنك تكون منتج بأكبر قدر ممكن في المجالين. بدايتي مع صناعة المحتوى هو عندما قررت أشارك برلمان عربي. بعدها قلت دام أنني أحب التصوير، ليش أني ما أصورش فيديوهات وأشارك الناس تجاربي الشخصية اللي ممكن تفيدهم، وكمان نتناقش بقضايا مجتمعية مختلفة ونحاول نحن نغير الأفكار السلبية داخل المجتمع. فقررت أنني أصنع محتوى مختلف بمجالات مختلفة ممكن تفيد المشاهد. قدرت أنني أوفق بين دراستي وصناعة المحتوى والتصوير. هو إني من البداية أول ما أخذت هذا القرار قررت إنني أنظم وقتي بشكل صحيح وما أضغط نفسي. صحيح أنني بدأت مؤخرا وأني بسنة رابعة ومعي مشروع التخرج وضغط وعندي أشياء كثير لازم أسويها، لكن العامل الأساسي للنجاح هو ترتيب الوقت وكمان وجود الناس اللي حولي تدعمني وتشجعني. طبعا في البداية كان صعب جدا إني أدير شركتي وأدرس في نفس الوقت، ويعني أحيان كثيرة يعني فكرت إني أوقف العمل، ولكن مع الاستمرار الأمر أصبح أسهل من ذي قبل، وخصصت 20 ساعة عمل من أجل الشركة أسبوعيا، وبقية الوقت كان للدراسة. وزي ما قلت أصبح مع الوقت أسهل، وكانت كلمة السر هي الاستمرارية. حاليا انا بدرس هندسه ميكاترونكس، تمام، اللي هو متعلقه بالتكنولوجي بشكل عام، ميكانيكا، برمجه، الكترونكس. فاول خطوه بداتها اول 2 سنين اني دخلت تيم متخصص في الحاجات دي اللي هو تيم روبوكون. فالتيم بتاع روبوكون يعني طور جدا من مهارات التكنيكال على مدار اول 2 سنين، والحمد لله كنا شاركنا في مسابقه على مستوى العالم، مثلنا ماليزيا فيها،
والموضوع ده هو اللي طور جدا من المهارات بتاعتي، بحيث ان بقى عندي تكنيكال سكيلز باك جراوند قويه جدا. بالنسبه للتوفيق ما بين الدراسه والحاجه اللي انت بتعملها، اهم حاجه انت لازم تفهم انت ايه شخصيتك، ايه الحاجات اللي بتخليك تنظم وقتك، وايه الحاجات اللي بتخليك ما تقدرش تنظم وقتك. تمام. على سبيل المثال انا بالنسبه لي بمشي على تكنيك ان المكان مرتبط بالتاسك بتاعي، فالمكان بالنسبه لي مرتبط بالتاسك، لان بيديك انه موتيفيشن من الناس اللي حواليك، تقعد مع ناس كلهم بيشتغلوا نفس الحاجه اللي انت بتشتغلها، فبيديك موتيفيشن وبيساعدك على الانجاز. حبي للعمل الطلابي القيادي من وانا صغير دفعني انني انمي المهاره هذه اكثر في الحياه الجامعيه. شاركت في عده انديه طلابيه، مثلت الطلاب في محافل دوليه ومحليه. التحدي هو كيف اوازن بين مستواي الاكاديمي وشغفي، واظن انه بمجرد ان تؤمن بقضيه او بهدف معين تستطيع ان توصل له مهما كانت الظروف. الان الواحد يسال نفسه، هل حقا صعب انك توازن بين حياتك الاجتماعيه ومستواك الاكاديمي، او ان همتك ما كانت بمستوى طموحك؟ بدايتي مع العمل بجانب الدراسة بدأت في عام 2013، في آخر عام 2013 انضميت لشركة في العاصمة كوالالمبور. طرحت عليهم أنه أنا شغوف أني انضم لكم وأني أتعلم منكم، وهن يعني قبلوا وأنا انضميت للفريق. الفوائد الأساسية وأهميتها أنا يعني برأيي الأولانية يعني رقم واحد تعزيز ثقة الطالب بنفسه، وأنه أنا قادر أن أنا أكون موجود بسوق العمل، ونفس الوقت أنا أكون يعني دراستي ماشية. الأهمية الثانية اللي هي تميز الطالب بين دفعته، نحن ممكن نلاقي 5 أو 10% فقط ممكن أن هي تقدر أن هي تشتغل وتدرس بنفس الوقت. الأهمية الثالثة تواجد الطالب بسوق العمل بغير نظرته حتى للحياة الجامعية وللكلاسات، أنه هو موجود بسوق العمل فهو عارفان إيش المطلوب. حتى عملية تعلمه الذاتي بدل ما تكون عملية تعلم عشوائية إيش كل شيء بيطلع بوشه بيتعلمه، لا، بصير عملية التعلم حسب متطلبات سوق العمل، فبتكون عملية منظمة ومرتبطة بأهداف مطلوبة بالاندستري وبسوق العمل بشكل عام. والأهمية الرابعة اللي هي بتساعد الطالب على اكتشاف إيش هو المنصب المناسب له بسوق العمل بعد التخرج. فخلال فترة التدريب هو يتنوع بين المناصب، يغير الشركات، يغير البوزيشنز والتاسك المطلوبة منه. فالحلاقي انه انا في بوزيشن كنت متوقع انه هو يناسبني بس هو غير مناسب بالنسبه لي، فانا اغير على بوزيشن ثاني. فاذا هي عمليه التصفيه تمت خلال الفتره الجامعيه، بتلاقي الطالب بعد التخرج هو جاهز، عرفان ايش المنصب اللي هو بيقدر يقدم فيه اكبر فاليو ممكن. طبعا انا من عشاق الرياضه، والرياضه طبعا جزء من حياتي، يعني حتى قبل الدراسه. ولما التحقت بالجامعة فكان أو ربما يقول البعض إنه كيف أنت توافق بين الاثنين، يعني طالب جامعي وهندسة، يعني بكل سهولة وترتيبك لوقتك. يعني إذا رتبت وقتك يعني ممكن إنك تحقق أهدافك وتمارس هواياتك في الجامعة نفسها. كيف بديت؟ أنا أول ما جيت هنا أنا جاي هنا وأنا إنسان إلى حد ما سادة، ما عندي اهتمامات كتير وما عندي شغف بأشياء معينة، فكنت عارف أني أحتاج أجرب قد ما أقدر عشان أوصل للأشياء اللي أنا أحبها، أوصل للأشياء اللي أنا أبغاها. فالله يذكره بالخير الزميل عبد العزيز جداوي أول ما جيت أخذني توست ماستر، بدأت من هناك توست ماستر، تيدكس، يونسكو، آيزك، وبعدين رجعت قفلت في توست ماستر. بالنسبة للتوفيق بين الدراسة والأنشطة الطلابية، شخصيا كان جدا صعب علي أني أكون ماشي بالورقة والقلم وبالمسطرة كده بشكل مرتب، فكنت بنكر وفر بين الاثنين. كنت أحاول أوازن، وأعتقد أنه الكل عنده 24 ساعة. الفكرة هي أنه الواحد بس يحتاج يدور البالانس المناسب. ما هي نصيحتك للطلاب المهتمين بنفس مجالك؟ نصيحتي للطلاب المهتمين بنفس مجالي اللي هو الروبوتكس أو التكنيكال سكيلز بشكل عام، إن هم يبدأوا في أول سنتين من الدراسة بأنهم يطوروا من التكنيكال سكيلز بشكل كبير. بعد كده تاني سنتين من الدراسة إن هم يطوروا من السوفت سكيلز، سواء كانت متعلقة بريادة الأعمال أو متعلقة بأنه يشتغل موظف في شركة معينة. طبعا نصيحتي للطلاب اللي يرغبوا أنهم يخوضوا في هذا المضمار، سواء كان عمل حر أو تأسيس شركة، أنهم يعرفوا أساسيات البزنس. طبعا هناك 5 أساسيات للبزنس. أولا معرفة احتياج السوق، سواء كان منتج أو خدمة اللي حتقدمه. ثانيا
التسويق. ضروري أنه تتعلم مهارة التسويق، ومهارة التسويق يعني موجودة في كل مكان، تكسبها من أي مكان. والأساسية الثالثة اللي هي فن المبيعات. ضروري أنك تتعلم فن البيع، لأنه عندما يأتيك العميل بعد الحملات التسويقية ضروري أنك تعرف كيف تبيع وكيف تغلق الصفقة. والشيء الرابع آراء العملاء. رأي العميل مهم جدا، وإذا كان يعني انطباعه الأولي عنك جيد فهو كما يقال يعني أن العميل يجيب عميل آخر. وخامس شيء والأخير هو المحاسبة. ضروري أنه يعني يكون عندك أساسيات في المحاسبة، تعرف كم التكاليف، كم الصرفيات، الإنكم والأوتكم، وتقدر تحسب أرباحك. طبعا أنا مؤمن جدا أنه أي شخص يستطيع أنه ينجح في أي مجال إذا آمن بالفكرة أولا، ثم أعطاها من وقته وجهده وماله. وأخيرا الثمار التي نجنيها اليوم هي حصاد سنوات من التعب والجهد. أولا أنا ما عندي ذيك التجربة الكبيرة، لأني لسه قاعد يعني أتعلم وحاول أطور من نفسي أكثر. لكن إذا في شيء حاب أقوله لأحد مهتم بنفس المجال، وأحب كمان أقوله لنفسي، لا تحاول تقلد غيرك، عيش تجربتك أنت، خذ اللي يناسبك من غيرك وتعلم منه، خذ اللي يناسبك أنت، اللي يناسب طريقتك، اللي يناسب أسلوبك في الحياة. لأنك إذا قلدت غيرك هتعيش تجربته، ما هتعيش تجربتك أنت، وكذا ما تكون استفدت الشيء الصح. لأنه أتوقع أن الشخص اللي نعتبره ناجح في مجال معين هو الشخص اللي قدر يشق طريقه بنفسه. نصيحتي لكل من هو هاوي والرياضة عشقه وخايف أنه بمجرد التحاقه بالجامعة هو أن يتوقف عن ممارسة هذه الهواية، هو أن يتأكد أنه في الجامعة يستطيع أن يحقق أحلامه مهما كانت كبيرة. وهذه من تجربة أعيشها أنا شخصيا. وكذلك في قصة لطالب جامعي كان حلمه أو شغفه هو كرة القدم، ويعني بمجرد التحاقه بالجامعة تحقق هذا حلمه، رغم أنه في بلده كان صعب جدا تحقيق هذا الحلم. حتى صارت هذه الهواية هي مصدر دخل له لدراسته. فإذا كان هذا حلمك وشغفك، فالجامعة هي المكان أو الطريق أو السبيل لتحقيق حلمك. أول نصيحة أقدمها أي أحد يبدأ بصناعة المحتوى، أول حاجة ابدأ بأبسط الإمكانيات اللي عندك، وما تحاولش أنك تكلف على نفسك. مش مهم يكون عندك كاميرا أو ميكروفون احترافي أو ما إلى ذلك. أهم حاجة أنك تركز على المحتوى اللي أنت بتصنعه، كيف تخليه متميز ومختلف. حاول كل فيديو تنزله تخليه أحسن من اللي قبله، ما تقلدش أي أحد بالمحتوى، تعمل شيء مميز ويكون له طابع خاص فيك، ودايما خلي نيتك لوجه الله. كمان أهم نقطة هي الاستمرارية. مش المهم إنه أول ما تبدأ الأسبوع الأول تحاول تنزل أكثر من فيديو، حاول إنك ترتب وقتك مع دراستك، ومش مهم كم عدد الفيديوهات اللي بتنزلها. أنا بالنسبة لي أنزل فيديو كل أسبوعين، بحيث إني ما أضغط على نفسي وأحس بمسؤولية، وصل لمرحلة أحس بالطفش ما عاد أحب الحاجة اللي أسويها. فقليل دائم خير من كثير منقطع. نصيحتي إلى الطلاب: ابدأ مبكرا قدر المستطاع، ولا تخشى سوق العمل. يعني فصل تاني سنة أولى توجه فورا لسوق العمل، بعد ما تكون يعني فهمت الأمور الجامعية توجه لسوق العمل، ابحث عن شركات ورجيهم أن أنت شغوف أنك تنضم لهم، حتى لو ما كان في عندك خبرة، براتب بدون راتب، أي شيء. المهم أنك أنت تكون موجود بسوق العمل من بداية مرحلتك الجامعية وإلى نهايتها، تتنوع في الشركات، تتنوع في المناصب والتاسكات، تنتهي تتخرج معك 3-4 فرص تدريبية مكتملة بسيرة ذاتية غنية. نصيحتي إنه كل إنسان هو فريد بطبعه، وعنده حيكون عنده الإكسبيرينس المختلفة تماما عن أي شخص آخر. لكن أعتقد من أعظم الأشياء اللي الإنسان يسويها في فترة الجامعة إنه هو يحاول يجرب قد ما يقدر عشان يوصل لشغف أو لشيء يحبه. إذا هو أوريدي كويس في حاجة وعنده شغف في حاجة، يحاول يبدع فيها ويحاول يتطور فيها ويكون مميز فيها. لازم نسوي كده ونسوي الأشياء اللي نحبها، عشان في الأخير أرى أنه الحياة أقصر بكثير من أنه إحنا نسوي أشياء ما نحبها. نصيحتي لأي طالب مهتم في العمل الطلابي القيادي أن يخوض هذا المضمار بدون أي تردد. شعور لا يوصف لما تكون على مشارف التخرج وتشوف الأشياء التي وضعت أثرك فيها، ترجع للوراء وتتذكر كل هذه اللحظات بسعادة. الجامعة مش كلها تحريق، أنت مش متخيل كمية الأشياء التي تفوتك بعدم مشاركتك للأندية الطلابية. مجتمعك، دينك، وطنك يحتاجوك كقائد قبل أن تكون مهندسا أو طبيبا. فكر فيها، 4 سنين من حياتك تقدر تسوي المستحيل. في آخر المطاف الخيار خيارك.
كثير منا يمتلك الشغف والحب لما يقومون به، ولكن البعض يصدمه الواقع لأنه لا يشبه أحلامه. أوقات تقف فيها محتاراً بين موهبتك التي تخاف أن تندثر بين طيات المستقبل والتي قد لا تجد مستقبلاً بها، وبين تخصص ومجال يختلف تماماً عنك وعن ميولك فقط لأنه ولربما تتوفر لديك فرص للعمل فيه. لكن كن متأكداً من شيء واحد فقط، وأن كل شيء في هذه الحياة يبدأ بتحدي. كل نجاح تصبو إليه يحتاج إلى خوض تجربة ما، وقد يتطلب التنازل والتضحية في بعض الأحيان. لا تجعل أي شيء يقيد قدراتك، هذه هي فرصتك وقد تكون الفرصة الوحيدة. اظهر ما لديك ولا تتردد، اختر الطريق الأنسب ولا تجعل أحلامك تتوقف، ففي الأخير مهما اختلفت طرق البداية فطريق النهاية واحد. طريقك هو النجاح ولا مجال للفشل. أنت تريد، إذن أنت تستطيع.